وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الله الله الله. لا انت كده فزت بالايه؟ $100. هتكمل معانا ولا مش؟ اكيد مكمل. طيب جيب لك حد تاني ان شاء الله مش هتعرفه يعني عشان انت كده هتخسرني. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. ده الشيخ ناصر القطان. هو هيخسرنا يا جماعة كده هيخسرنا والله. ماشي تاني $100. طيب انا نفسي اخدهم تاني خلي بالك. طيب هجيب لك شيخ تاني. السؤال الثالث. يا فاضل معانا $100 تاني انت وحظك بقى. ليه ان شاء الله. يا اما ناخد يا اما نديك. طيب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون الله أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ده الشيخ محمد أيوب. ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظك والله الله يبارك فيك. انت كنت فين من زمان يا عم؟ ماشي. انا ما عادش معايا فلوس يا جماعه ما عادش معايا فلوس خالص وفلست. ما شاء الله. انت بتقلد حد تاني؟ ايوه بقلد مجموعه كده. يعني انت طلعت مقلد برضه؟ ايوه. طب سمعني كده حد تاني معاك المايك اتفضل. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظك. انت بتقلد كم واحد كده؟ أنا بقلد حوالي 20 قرن. يعني لو قلت لك أي حد تعرف تقلده؟ أيوه. طيب ماشي. لو أنا قلت لك مثلا قلد لي الشيخ محمد صديق المنشاوي تقلده؟ يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. الشيخ فارس عباد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ما شاء الله. طب انا هجيب لك حد بقى انا عن نفسي ما اعرفش اقلده، الشيخ هزاع البلوشي. هزاع البلوشي ده تحدي صعب بس نجيب. يلا اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. انت غطيت عليا والله. شوف بقى يا شيخ حسين، انا بجد مش محتاج الفلوس دي، بس انا عايزك تكمل مسيرتك ماشي، بس انا هسألك 3 أسئلة عشان ارجع لك الفلوس دي تاني. تمام؟ بجد والله؟ ايوه بجد. ما عرفتش تجاوب عليهم انا هاخدهم خلاص كده حلال عليا انا. تمام. بس انا والله عايزك تجاوبهم. يلا نبدأ اول شيخ. ماشي اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. يا عم مين تاني؟ ماشي كده اول 100. تمام. الشيخ الثاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله عليك. الله عليك يا شمسي. امسك دي 100 الثانية. نبدأ بقى شيخ كده هنبدأ فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. خلاص خدها على طول. انت عرفت اللي فيها؟ طيب. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. والله يا شيخ حسين انت وريني حلال عليك. انت 300 تسلم. الله يحفظك. كده دول انت هتشوف اي برضه تكمل في المسألة بتاعتك اللي انت فيها. والله انا بدعمك جدا والله، وحاجة ممتازة جدا يعني. تسلم. انا اتشرفت بيك والله. الله يسعدك. اتشرفت بيك والله. الله يحفظك حبيبي. يلا السلام عليكم. زي ما انتم شفتوا كده يا جماعه، ما شاء الله يعني طلع بيتحداني، يعني مش اسئله بس، طلع بيتحداني ما شاء الله. انتظرونا في لقاء ثاني ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.